السلام عليكم. وريتكم في الفيديوهات اللي فاتوا كيفاش تقلبوا على عروض عمل في مقاطعة نيو برونزويك وفي مقاطعة كيبيك. هذه المرة غنوريكم des astuces باش تقلبوا على عروض عمل في مقاطعات ديال كندا كاملة. تبعوا معايا في هذا ال site وغادي يعجبكم بزاف. غادي تدخل جوجل وغادي تكتب Job Bank Canada، غيخرج لك هذا ال site الاول مكتوبه فيه Job Bank. غادي تدخل هنايا، مكتوبه عندك trouver un emploi، غادي تكليكي على trouver un emploi. الا كان ال site بالانجليزيه غتكليكي هنا على هاد FR اللي كاينه هنا، يولي ال site بالفرنسيه. هنا كاتبين لك titre de poste ولا employeur، هنا غتكتب le titre de poste ديالك، يعني انت فاش خدام، يعني médecin، infirmier، enseignant، chauffeur، coiffeur، اللي كان. انا غادي نختار مثلا، غادي نكتب مثلا شوفور كما كتشوفوا هنايا، وما نكليكيش على recherche، نجي هنا ونكليكي على avancer. ملي نكليكي على avancer نديفيلي لتحت، ما نبدل حتى شي حاجه في هادشي اللي هنايا. نجي هنايا ونبدل هادي، نكليكي على 30 derniers jours، 30 derniers jours يعني 30 يوم الاخرى، يعطيني les offres ديال 30 يوم الاخرى. l'emplacement نخليه هنا كندا باش يعطيني كندا كامله، نختار اللي بغيت. من بعد ننزل لتحت، نجي هنايا في كاينه candidats ciblés، نكليكي عليها، كتكون مسدوده هكذا، كليكي عليها ونجي هنا نكليكي على هاد candidats internationaux، نخليها بالخضر، d'accord. donc فعاود هكذا ما فيها حتى شي حاجه، نكليكي عليها تولي cochée بالخضر، ونجي هنا في الاسفل ونكليكي على voir les résultats. من بعد كيخرجوا لي هنا les métiers اللي كاينين. مثلا كاين هنايا chauffeur de taxi مطلوب في كندا، هنا مثلا chauffeur de camion. انا غادي ندخل لهاد chauffeur de camion نشوف شنو طالبين. donc هنايا نديفيلي لتحت، هنايا تعطوك المعلومات على l'emploi. كاين l'emploi في كيبيك sur place، 27 دولار فاصلة 12 للساعة، تخدم 40 ساعة في السيمانة الى اخره، temps plein يعني الوقت كامل الى اخره. la langue اللي طالبين لك هنا تكون maîtriser la langue française، ديري لك aucun certificat ou diplôme ou grade، يعني ما طالبين حتى شي ديبلوم، ولكن اقل حاجه يكون عندك ديبلوم ديال البكالوريا، لان حتى لا عطاوك contrat وبغيتي تدفع l'agent d'immigration باش يصوب لك الفيزا ديال permis travail، الا ما كان عندك حتى شي ديبلوم غيرفض لك الفيزا. خاص على الاقل يكون عندك البكالوريا على الاقل. donc هنايا l'expérience طالبين un mois à 7 mois، OK. هنا les tâches، غتلاحظ هنايا les tâches و les responsabilités. هاد les tâches و les responsabilités اللي كتشوف هنايا هما نفسهم غدير لهم copier coller وتحطهم في ال CV ديالك باش كيعرفوا بلي انت فيك هاد les critères وهاد الشيء اللي طالبين، d'accord. ال CV ديالك ضروري تحط فيه هاد les tâches هادو باش يكون un CV canadien، يعني فيه les critères اللي باغيين هما. غادي تنزل لتحت هنا كاع، نزلو هنا لتحت، قرا هادشي كامل راه مهم. وهنا كنلقاو اخيرا وليس اخيرا qui peut postuler pour cette offre d'emploi، شكون يقدر يدفع. هنا داير لك les citoyens، الناس اللي عندهم جنسيه، وداير لك les résidents permanents، الناس اللي عندهم الاقامه الدائمه ولا اقامه مؤقته، ودايرين لك حتى الناس اللي ما عندهمش sans permis de travail valide، يعني حتى الناس اللي هما internationaux، يعني الناس اللي في المغرب، الناس اللي في تونس، الناس اللي في الجزائر، ce qui fait عندهم الحق يدفعوا واخا ما عندهمش permis travail، يعني هاد l'employeur هو غيصاوب لهم permis de travail. كتجي هنا وكدير candidature directe، كتكليكي عليها وهنا تدير ouvrir une session ولا s'inscrire au compte، d'accord. كتكليكي عليها، تكليكي على s'inscrire ودير l'inscription ديالك. ماني كدير suivant، كتقرا l'énoncé، تنزل حتى لتحت ودير ثاني j'accepte، وهنايا كتبدا تعمر courriel ديالك، langue، ال mot de passe، confirmer mot de passe الى اخره. انا بلا ما نكريي ال compte، نتوما كملوا. ومن بعد كيطلبوا لك ال CV ديالك وكيطلبوا لك la lettre de motivation ديالك، ويقدروا يسولوك على l'expérience ديالك، يسولوك على كاع المعلومات، غتحطها لهم في هاد le compte ومن بعد غتبوستولي، d'accord. اللي بغيت نقول لكم وننصحكم به هنايا، هاد le site هذا. راه غتبقى ت postuler فيه يوميا كما بغيتي. قلب على كاع الخدامين اللي كينتميو للدبلوم ديالك واللي كينتميو للمهنه ديالك، وبقى ت postuler فيهم، وديما قلب، ما تحبسش. وهذا ال site راه فابور، ما تحتاجو تخلصوا حتى شي حد شي حاجه، او لا يكذب عليكم شي واحد، او لا يقول لكم شي واحد des frais اللي هما قلال وتبقاو تصيفطوا الفلوس لعباد الله هكاك باطله. هاد ال site راه فابور ويضمن لك انك تلقى خدمة في كندا وباقل دبلومات. ومرحبا بكم وتبارك الله عليكم.